شربتوا المقلب يا نسوان حارة الضبع. سمعت فرنسا صارت بالارض. الله يخلصنا منه على اهون سبب يا حق. لك شو قليله هي، مو قليله. بدي معتز. ماشي. الله وكيلك يا سيدي، ما عم بقصر يا سيدي. كل شي كوم وانه ما بده الزعامه كوم تاني. شو؟ ابن عمي انت كبيرة ولازم تتصرف. ضبي لسانك بحلقك وخليني اعرف الدولة اللقمتين. ها؟ ليش انت ما بتصير زعيم؟ ولك مستكترين علي يصير عندي ولد يا اهل حارة الضبع. راجع لك. واحد مثلك ما بيتربى الا اذا التمى بالصاع وشرشرته الكلاب. من على بكرة الصبح واول ما بيجعجع الضوء بتحمل ضربة ريقك وبتنزل على باب شرقي. عم تصدق وشي وليه؟ لمين هالحكي ابو بدر؟ يا مو انا اذا ما رجعت لا تزعلي علي. يا مو رجع الغالي، يا مو رجع الغالي. شو عم تقول؟